هذه أقدم صورة ملونة التقطت للمسجد الحرام عام 1371 للهجرة، الموافق 1952 للميلاد. وهذه الصورة أخذت من الجهة الغربية، ونلاحظ أن الرواق الشرقي والشمالي ظاهر. وهذه بعض الأبنية التي كانت موجودة حول المطاف، المقام الحنبلي، وهذا مبنى ماء زمزم، وفوقه المقام الشافعي، ومقابل الحجر كان المقام الحنفي، ثم يأتينا في جهة الغرب المقام المالكي. كان المطاف مرصوفا بالرخام الأبيض لكنه غير محدد الصفوف. هذه منارة باب علي رضي الله تعالى عنه، وبجواره يظهر لنا مظلات المسعى وهي الممتدة من خلف هذه الأبنية. يأتينا بعد ذلك هذا الممر الذي هو مرصوف بالحجارة الصوان، وهو ممر طريق باب السلام، وبجواره أيضا منارة باب السلام. في أعلى الصورة يظهر لنا قمة جبل النور الذي فيه غار حراء. وهنا تظهر لنا بعض الأقمشة المفروشة في أرض المطاف، والتي يغسلها الحجاج بماء زمزم ثم يأخذونها معهم لتكون لهم كفنا عند وفاتهم.